خوتي خواتاتي، الله يجازيكم بخير. النداء ديالي هو كنقلب على الام ديالي اللي تخلت عليا سنة 1982 شهر 11 فيه 2 في مدينة فاس في الغسانين. الله يجازيكم بخير، بغيتكم تبارطاجيو معايا هذا الفيديو، الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي. الهدف ديالي هو نلقى الام ديالي. عندي الوليدات ديالي، عندي البنت 15 سنة وعندي الولد 10 سنين. دابا تيقولوا لي يا بابا بغينا نشوفوا الام ديالك، بغينا نعرفوا الاصل ديالك، بغينا. انا كنتحرج. الله يجازيكم بخير اخوتي، قصة طويلة و ما بغيتش نحزنكم. الله يجعل ربي يسهل عليكم، بغيتكم تبارطاجيو معايا هذا الفيديو. الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي، واللي دار الخير راه ربي اللي غيجازيه. الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي كاملين. الله، الاخوان، اللي كيسحبني هذاك واش فقيه، والله العظيم حتى شفت هذا الفيديو هذا. باش شفت هذا الفيديو هذا تاكد، ما الا كيسحبني كيدير داكشي بنيه مخلصه. ويني ملي طلع ليه هذاك، شوف شوف بعدا شنو قال لي. قال لي انا ماني عندي مختفون انا هنايا. لا حول ولا قوة الا بالله، استغفر الله العظيم. الاستهزاء اصاحبي.